السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم مستمعينا الكرام وكذلك مشاهدينا الأعزاء الذين يشاهدون هذه الحلقة من خلال قناة الإذاعة على اليوتيوب. رحب فيكم، أنا عادل برباع في برنامجكم طبابة، عيادتكم المسموعة. ونحن في كل حلقة نناقش القضايا الطبية التي تهم صحتكم وعافيتكم وسلامتكم بإذن الله تعالى. في هذه الحلقة موضوعنا جدا مهم، خاصة ونحن نتعايش مع هذه الجزئية في كل ليلة ومع كل نوم. هل تعلم أن صوت الشخير الذي نسمعه كل ليلة في بيوتنا قد لا يكون مجرد إزعاج، بل قد يكون صرخة استغاثة من الجسد قبل جلطة لا قدر الله، أو حادث سير، أو حتى وفاة مفاجئة أثناء النوم؟ اليوم إحنا في طبابة نتحدث عن مرض صامت يتسلل بلا ألم ويصيب ملايين الناس دون أن يعلموا. اليوم راح نتكلم عن انقطاع النفس أحيانا أثناء النوم، قد يكون القاتل الهادئ أو الذي يسرق الأكسجين من الدم والطاقة من الحياة والأمان من الطريق. فهل الشخير عندك بريء فعلا، أم أنه أو أنت بحاجة لأن تتحقق من شخيرك الآن؟ كل ذلك وأكثر راح نتحدث عنه مع ضيفنا الدكتور بدر بن عبد المحسن السيد. طبعا دكتور بدر استشاري صدرية بمستشفى السعودي الألماني بجدة. سعداء أن يكون هذا اللقاء معه. حياك الله دكتور. أهلا، شكرا وسهلا أستاذ عادل، سعيد جدا بتواجدي معكم في الحلقة، والموضوع شيق للغاية جدا. يعني إحنا لما نتكلم عن الشخير، ما هو الشخير من الناحية الطبية؟ لما نقول شخير يعني بحيث نعرف أنه له شكل أو له مسمى فعلا طبي. بالضبط. الشخير طبعا هو الصوت المعروف لدى الجميع يأتي أثناء النوم. نعم. الصوت له درجات، وأثناء اختبار النوم يوجد معدل يعني يعطي دلالة على شدة هذا الشخير. ومعظم الناس أصلا يستطيع أن يقيم هل الشخير عالي أو منخفض. والطريف في الأمر أنه الشخير الناس يعتبر دعابة أو نكتة، والله فلان لا تنام عند فلان إذا سافر ترى الشخير صوته عالي، أو ناموا قبل فلان لأنه إذا نام ما حد بينام بعده. لكن تؤخذ كأنها دعابة، ما أحد يعلم أو قليل من يعلم بأنها فعلا قد تكون مؤشر خطير. هذا بالنسبة للشخير. أما توقف obstructive sleep apnea، توقف النفس أثناء النوم أو توقف التنفس، فهو مرض معروف يتوقف التنفس عدة مرات لثواني قليلة أثناء النوم. نعم نعم. أنا أذكر المستمعين الكرام طبعا هناك عديد من النقاط المهمة جدا راح نتكلم فيها عن الشخير، خاصة أن الموضوع كبير، والموضوع مو فقط يعني مرتبط بالرجال، ممكن يكون بالسيدات، ممكن يشخر ولا لا يا دكتور؟ ولكن الأغلب الرجال. وكثير يأتوني المراجعات نعم. يعني الزوجة أتت بزوجها إلى العيادة نعم. بسبب المعاناة من الشخير. ولا علاقة بالأعمار كمان، يعني ممكن يكون طفل قد يشخر. صحيح. لكن توقف التنفس المفاجئ أثناء النوم هو مرتبط بالكبار السن في الغالب. ويوجد له عدة أسباب، يعني إذا بنتكلم عن الأسباب إذا. طيب نتكلم عن الأسباب دكتور. الأسباب عدة مخاطر طبعا لدى الرجال أكثر من النساء بشكل عام. نعم. وهو يرتبط أيضا بالسمنة من المخاطر. تعرف كما أنت تعلم أول سبب السمنة. السمنة من الأسباب الكبيرة بسبب في المملكة خصوصا انتشار السمنة. السمنة انتشارها كبير، ولذلك هي أحد أبرز المخاطر، لكن ليست الوحيدة. الدهون الموجودة في سقف الحلق وفي الرقبة بشكل رئيسي، وكذلك مشاكل خلقية أحيانا تكون في الفك. ولذلك تخصص أو اضطرابات النوم يشترك فيها الصدرية والأنف والأذن والحنجرة والأسنان. عدة تخصصات تعمل، والمخ والأعصاب لا ننسى أن تشترك عدة تخصصات حتى تتمكن من تشخيص الإنسان بهذا المشكلة. كما ذكرنا الرجال أكثر، وجود الضغط الدم مؤشر، وارتفاع السن. يعني كل ما زاد الإنسان فوق 50 عام يكون الخطر أكبر إذا مستمر عنده الشخير هذا. الرقبة الآن تروح في العيادة أحيانا عندما نقيس الرقبة يقول الدكتور تذكرني
أنا عند خياط، أقول له لا مو خياط. كل ما زادت يعني قطر الرقبة كل ما زادت خطورة الإصابة بمرض توقف التنفس أثناء النوم. في ارتباط كبير. طب اليوم نتكلم الشخير والقدر على حسب يعني وزن الإنسان أو كذا، إنه بعضهم هذه كده خلقته ربنا خلق، ولذلك هو يكون خطره أكبر للإصابة. أيوة. يعني وأكثر عرضة للإصابة. أكثر عرضة. يعني الآن نتكلم عن الشخير شيء قد يكون بسبب لحميات، أشياء في الأنف والأذن في المجال التنفسية العلوية، ولكن حديثنا اليوم هو عن مرض مشخص وله أعراض وله مضاعفات ممكن نتكلم عنها، وهو توقف التنفس أثناء النوم. توقف التنفس أثناء النوم. طب أنا ودي أعرف، يعني أنا لما أقول في شخير عادي وفي شخير لا منذر، يعني هنا لابد نقلق من هذا النوع من الشخير لأنه في مشكلة وراها. صحيح. طيب إيش العادي وإيش خلينا نعرف الشخير الخطير. أي نعم. الشخير الخطير. أنت عاد بدر بن عبد المحسن. أيوة. يعني كلامك كله قصد. يعني هذه النقطة هذه النقطة إنه فعلا بعض الزوجات تقول دكتور أنا توقعت زوجي ما يتنفس. يا الله. ما يتنفس. يعني تطول لحظات توقف التنفس. يعني تخيل إنه يعني فجأة ينقطع عنه النفس تماما، لا حراك، بعد صوت شخير عالي فجأة ينقطع يفصل، تقول فصل. يا الله. صحيته بتأكد إنه على قيد الحياة أم توفى. ما تعرف. زي هذا يعني إذا كان أحد انتبه له لابد يعني طيب إنه أحد لاحظه عشان يسعفه. لا هو سبحان الله بعد توقف التنفس في هذه الثواني الجسم يستيقظ، وأحيانا أستاذ عادل أكثر من 100 مرة في الليلة يتوقف التنفس أو يضعف. يعني عندنا ما يسمى أبنية توقف النفس، وهايبوبنيا ضعف النفس، هدوء. نعم. لكن لا يشعر، أحيانا ما يشعر، وأحيانا يكون شديد. وهذا الشخير الخطير إنه يشعر بالشرق يعني يشرق إنه كأنه نعم في شيء انخنق فيه. يعني يقول لك أنا أختنق. أي. وبعضهم يصل درجة إنه ما يستطيع ينام. يقول لك دكتور أنا أخاف من النوم. أقول له ليش؟ يقول أنام واختنق، أنا أحس كأن أحد خنقني، فأحتاج مساعدة. فهذا الشخير إذا لاحظنا في الشخص إنه يكون عنده شخير فجأة يقل تنفس أو يتوقف ثم يرجع بصوت عالي، ويستطيع يمثلها لك المرافق طبعا غالبا يستطيع يعني تشبيه الصوت، فهذا صوت مرتفع وفي توقف في التنفس، هذا منذر بشيء خطير. أما المشاكل لها علاقة باللحميات، أحيانا ممكن طفل عندك يشخر وهو جالس صاحي، تسمع صوت صخير لأن الآن في مشكلة. صح. يختلف عن حديثنا الآن وهو توقف التنفس أثناء اللي هو الشخير المرضي المرتبط بانقطاع التنفس. نعم. هذا الشخير هو عرض واحد فقط. أيوة. طب ما هي الأعراض الأخرى؟ عندنا أعراض نهارية وأعراض ليلية. يا ريت نعرف إيش هي هذه الأعراض. بالنسبة للأعراض الليلية الشخير المرتفع هذا في الغالب، ثم توقف التنفس والشعور بالاختناق المتكرر، هذه كلها أعراض ليلية. وتجد المريض لا يستطيع أن ينام. نعم. المشكلة بعد سنوات من الإصابة يقول لك هذا الطبيعي حقي، يعني أنا طبيعي زي كذا، خلاص عرف عني وتقبله كأنه حقيقة، مثلا طولي كذا أو يعني حقيقة قطعية، فما لذلك ما يسعى للبحث عن علاج. ويمكن من هذه الحلقة ومنبر ألف إنه إذا رأيت أحد يعاني لا تتردد أن تطرح عليه، هذا قد يكون مرض وليس أنه طبيعتك بهذا الشيء. نعم. طيب في النهار إيش ممكن يجينا في النهار؟ هذا الشخص اللي ما استطاع ينام طول الليل، النهار بيكون إرهاق شديد، نعاس طول اليوم، تلاقيه نعسان في الدوام، عنده نعاس، لو تغدى بينام، ممكن أثناء القيادة ينام. وفي مرضى حادثين 3 حوادث قبل ما نشخصه ونبدأ علاج، يكون تعرض لعدة حوادث بسبب النوم. في مرضى ينام في الإشارة، يعني أثناء إشارة جالس شوية اللي هو طفى خلاص ينوم. أيضا عدم القدرة على التركيز، يعني عمله يتطلب تركيز هو غير مركز.
والنقطة الأخيرة ومن النقاط المهمة هو العصبية. يكون سهل يعصب، يقول لك نعم أخلاقه فشل على طول يعصب، ما قلق متوتر، ما يستطيع بسبب إنه طول الليل. تخيل الآن، تخيل إنه يعني إنسان لو عنده جوال ما يقدر يجلس ساعتين إلا يحتاج يشحنه بطاريته. طب هو طول الليل الأكسجين يروح منه، يكون في نقص بالأكسجين طول الليل، ينقص الأكسجين عدة مرات، فبالتالي المحصلة إنه جسمه يعني تحصل عنده ضغوط، يعني آثار على القلب، على الدماغ، على حرق الدهون. يعني حتى الناس، وهذه نقطة مهمة يمكن لكثير من المشاهدين، يقول لك دكتور أنا ما آكل، أكلي قليل لكن ما أحرق. أحد الأسباب هو هذا المرض اللي نتحدث عنه، وهو توقف التنفس أثناء النوم، لأنه الأكسجين هو ما يحرق الدهون، ما يحرق السعرات الحرارية أثناء النوم. فإذا كان الإنسان ينقص عليه الأكسجين بكمية كبيرة فيؤثر على حرق السعرات الحرارية. نعم. لذلك هو له تأثير كبير يعني من ناحية الآثار خطيرة جميلة. نعم. ليس فقط هو يعتبر أستاذ عادل مرض تنفسي، لا، هو مرض يؤثر على عدة أجهزة بالجسم. يعني ذكرنا بعضها على التوتر والقلق والعصبية، هذا شيء بسيط لأنه يلمس شيء أساسي اللي هو التنفس، الأكسجين اللي يغذي الجسم كله. نعم بالضبط. يعني التنفس، ويؤثر على شيء وهو النوم. النوم هذا يعني حتى في ديننا يعني هو آية. ومن منامكم بالليل، هذا الآية، المنام نفسه آية، لدرجة أنه الطب الآن ناس تدرس 4 سنوات وما يستطيع، يعني لحد الآن في أمور في النوم ما هي واضحة 100%. نعم. فالنوم، وأيضا نقول أن النوم عبادة. فإذا أنا بكون مرهق ولا بستطيع، طبعا أنا النوم بتقوى فيه، بعد النوم بتقوى على الكسب والكدح والعمل والأمور حياتي. طب إذا كان ما استطعت أن أنام، فبالتأكيد أنه اليوم التالي سوف يكون يوم متعب. لذلك في سؤال محوري، أحيانا ليش ينام المريض؟ يعني نشوف أنه المريض ممكن ينام 7 إلى 8 ساعات ويصحى وما كأنه نام، ما زال تعبان يبغى ينام. هذا هو تعريف بالضبط الأرق. إذا الإنسان يحاول يتهيأ له المكان وكل شيء وينام، ثم لا يشعر بأن النوم يعني كافي أو مرهق وكأنه ما نام، يقول لك أنا ما نمت. صح، وينام 8 ساعات زيادة في النهار وبرضه يقول لك أنا ما نمت فعلا، ما حاجته من النوم. وتسمع أنت، يمكن تسمع شخير الشخص، تسمع أنت تراه نايم وتسمع شخيره ويقول لك أنا ما نمت، فتقول يعني أكذب نفسي أو أصدق عيوني، لكن هو فعلا هذه يعني من الإشكاليات. فهو يؤثر على القلب ويؤثر على الدماغ، ويسبب من الأسباب المعروفة لجلطات القلب وجلطات الدماغ وارتفاع ضغط الدم وقصور في عضلة القلب. هذه كلها من الأشياء اللي هي المضاعفات لمرض انقطاع التنفس. هل التدخين له دور؟ التدخين بحد ذاته له أمراضه وإشكالياته. يعني التدخين يسبب سدة السدة الرئوية المزمنة، ويسبب يعني انسداد الرئوي المزمن، ويسبب مرتبط بسرطان الرئة. ولكن عندنا من الأشياء الرئيسية السمنة، تذكر في بعض الكتب العلاقة، وكانت ما هي معروفة بالضبط، هو السكري والضغط، ولكن ليست علاقة مباشرة يعني أحد مؤشرات الخطر. نعم. كذلك احنا لما نتكلم يعني احيانا عن شكل الفك، هل له دور؟ يعني اللي في اشياء ممكن تسد الهواء او النفس. طبعا بالضبط. هي في امور تتعلق بشكل الفك، واحيانا هذه طبعا نحتاج زملائنا فيها جراحين الوجه والفكين عندهم تدخلات جراحيه لتعديل الفك، لانه اذا الفك يعني في انسحاب للداخل ومؤثر على مجرى النفس، فبالتأكيد يؤثر ويسبب هذا الانقطاع في التنفس. فأحيانا يكون التدخل
من الزملاء في الأنف والأذن والحنجرة، الجراحين بعمليات جراحية، ويمكن نتكلم عن هذه الجزئية لاحقا. بالنسبة لأطباء الأسنان والجراحين أيضا لديهم تدخل يخص الأسنان والتعديل والتقويم والجراحات لمعالجة المشكلة. لكن العلاج الأشهر ومعظم الحالات تقريبا 90 أو 95% هي تتطلب جهاز، الحمد لله لا في إبر ولا في أي شيء، جهاز يوضع على التنفس حتى يمنع هذا الانسداد. نعم. أثناء النوم. نعم. ودنا نتكلم يعني إذا كان الموضوع خطير لهالدرجة ولا بد أنه الواحد يعني يتنبه هو أن لا يهمل العلاج في هذه المسائل. دكتور، ماذا يحدث لو أو ماذا يحدث للقلب والدماغ إذا أهمل العلاج؟ جميل جدا. أولا لابد نعرف أنه المشكلة لا يوجد وعي كافي في المجتمع للأسف، والتشخيص يعني 1 من كل 4 لديهم المشكلة غير مشخصين. ولدينا تقريبا المعدلات المبدئية بتقول تقريبا 8% من الرجال فوق 50 عندهم هذه الإشكالية أو عندهم خطر، وفي دراسات تصل إلى 30% خصوصا مع السمنة أن يكون خطر الإصابة بتوقف التنفس أثناء النوم. نعم. ولكن إذا أهملت أولا تأتي الآثار على ارتفاع الضغط الدم، غير يعني انخفاض العمل، قد يفصل من العمل. يعني عندنا مراجعين أتوا للمراجعة بعد أن فصلوا من أعماله لأنه لا يستطيع أن ينجز في العمل ثاني يوم، فما في تركيز، ضعف التركيز، التوتر والعصبية الزائدة. ثم على القلب وجلطات القلب. تخيل يعني جلطة قلب، يعني توقف التنفس أثناء النوم ما يؤدي إلى وفاة مفاجئة، بل هو تعتبره كأنه قاتل بطيء يدمر ببطء إلى أن يصل إلى لا قدر الله لهذه الآثار الخطيرة، وهي جلطات القلب، جلطات الدماغ، وقصور في عضلة القلب، بالإضافة إلى يعني ما يستطيع أن ينام. يعني هذا يكفي إنه حياته اجتماعية. يعني صح. أنا أعرف بعضه يقول أنا ما حد ينام عندي، يعني حتى زوجته خرجت من يعني، وكان الحل الحمد لله في العيادة بعد ما جو. وأقرب الناس اللي حيجلسوا ويناموا جنبه أكيد طبعا حينساجوا، ما حد يستطيع. فبالتالي الآثار كبيرة، وإحنا ندعو للوعي، لأنه إذا إنسان عنده سمنة قد يحتاج هذا الفحص. الناس اللي عندهم عمليات التكميم من الأشياء المهمة إجراء لهم دراسة النوم حتى نتأكد أنهم لا يعانون من توقف التنفس أثناء النوم. هل ممكن يتطور الموضوع إلى أن يكون فيه ضعف جنسي؟ طبعا الضعف الجنسي هو أحد المضاعفات المهمة اللي تحصل عند يعني ممكن أنا شكرا للتذكير، أنا فعلا ما ذكرتها، لكن هي أمر مزعج جدا، ومع تقدم الحالة يكون ضعف شديد ومزعج، لكن لا أحد يعلم هذا المعلومة. يعني هذه المعلومة ارتباط توقف التنفس بالضعف الجنسي، يعني اللي يعلم فيها شيء بسيط جدا. ولذلك نسأل المريض، معلومة ثابتة علمية. أيوه. علمية ثابتة. أسأل المريض فبيقول لي والله دكتور أنا نهائيا ما في أي رغبة، شهر شهرين ما في أي رغبة، هل في علاقة؟ أقول له بالتأكيد في علاقة. ما تنام، ما في أكسجين، في تغيرات فسيولوجية وضغط كبير على القلب، على الأوعية الدموية، على خلايا الدماغ. فالرغبة أو العلاقات الحميمية أو الرغبة الجنسية تضعف بشكل واضح، يعني وهو أحد الأعراض أو المضاعفات المهمة. نعم. في اتصال عندنا، مرحبا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. معك يوسف سالم من الأحساء. الله يحفظك. هلا بك يوسف، تفضل. معك الدكتور بدر. يا هلا وسهلا. السلام عليكم دكتور، كيف حالك؟ أهلا يوسف. أهلين. الله يسلمك. والله يا دكتور أول شيء حاب أشكركم على برنامجكم الرائع هذا وعلى الموضوع اللي تناقشونه اللي الكثير صراحة يعاني منه وأنا واحد منهم. سلامتك. تفضل.
الله يسلمك. أنا عندي مشكلة ألاحظها في الفترة الأخيرة هذه، اللي هي عدم سيطرتي على النوم. يعني الآن وأنا مثلا بسوق السيارة لو جاني النوم ما أقدر أسيطر على نفسي، بنام. يعني كذا مرة الفضل من رب العالمين أنه نجاني من حوادث كثيرة، فما أدري الحمد لله. وش المشكلة فيه بالذات في الفترة الأخيرة هذه. والله يعني أنا أنصحك بالتوجه للطبيب الصدري المختص، وأيضا في بعض أطباء الأسرة مختصين في اضطرابات النوم، وإجراء الفحص. ويمكن أنت اتصلت قبل المحور القادم وهو التقييم، فتحتاج دراسة النوم حتى نستطيع تشخيص حالتك وأخذ العلاج المناسب. أما الاستمرار في هذا فأنت بتعرض نفسك لخطر جدا كبير، لأنه العلاقة بين الحوادث السيارات وهذا المرض علاقة كبيرة جدا. صحيح، وهذا كذا مرة الحمد لله، يعني أنه ربي نجاني، وأحيانا لا والله أوقف على جنب وأخذ لي غفوة شوي، بس أشوف أنها يعني محرجة جدا. غير محرجة بعد الغفوة أستاذ يوسف، بعد الغفوة تصحى أيضا أنت مرهق وتبغى تنام، ما تشعر أنك أخذت كفاية، لأنه في مشكلة عندك في النوم، فتحتاج تقييم من الطبيب المختص. هل بعد يعني أو قبل ما أروح للطبيب المختص، هل لو نظمت وقتي للنوم، حددت ساعة معينة للنوم، خدت 8 ساعات كفاية من النوم، إنه هل يعني أقدر أتخلص من هذه المشكلة ولا لا؟ هو يعتمد على التشخيص، الله يحفظك، يعتمد على التشخيص. إذا كان في عندنا مشكلة يعني توقف التنفس أثناء النوم، فالنوم 4 ساعات 6 ساعات 8 ساعات ما يفرق، الآن المشكلة موجودة، يعني أنت ما تأخذ يتوقف التنفس عدة مرات. فإذا كان الدراسة أثبتت عدم وجود أي مشكلة تنفسية، فعلا تنظيم النوم صدقت يكون مناسب. يعني ما فيها ممكن نقص فيتامين دال مثلا، أو فيتامين باء، أو هذا كله بعد الفحوصات الرئيسية، بعد الفحص الرئيسي اختبار النوم، بعدها نتحدث عن الأمور الأخرى اللي فيها في إشكاليات. نعم. طيب يا هلا. طيب الله يسلمك. قدامك العافية يوسف. يا هلا. الله مع السلامة. مع السلامة. معنا كذلك اتصال آخر. يا هلا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، حياك الله. كيف حالك؟ جزاك بخير. شكرا لك يا حبيبي على البرنامج الجيد واللي يفيد الناس، الله يجزاكم خير. وياك يا الغالي. تفضل، معك الدكتور بدر إذا عندك سؤال. سن يمكن حوالي 60 عمرها. عندها اللي هو الأكسجين كذا، هي وقت النوم تصحى من النوم تتشاق وزي كذا، وفي الأخير خلاص ما عاد يجيها النوم، تخاف انها ترجع مرة ثانية تلعب. فرحنا أكثر من مستشفى، ما حللوا لنا شخصيتها ولا دروا إيش مشكلتها إلى الآن ما ندري فين نروح أي مستشفى. فإحنا أكثر من مستشفى يقولون فيتامينات، تحليل مدري إيش، ما نعرف هذه الحاجات كلها اللي إحنا لنا الحين 5 سنوات وإحنا نروح نراجع. إحنا حتى العسكري. نعم. مستشفيات ثانية، بس ما عرفنا شلون نشخص هذه الحالة. طيب هل عمل اختبار النوم؟ هل تم إجراء اختبار النوم لها؟ لا ما عمل لها اختبار. يعني أنا أنصح أنه تعمل لها اختبار النوم، لأن هذه الأعراض بالضبط اللي تحصل عند توقف التنفس أثناء النوم، وهو انقطاع النفس، تشعر بشرقة، باختناق متكرر، في الأخير تخاف من النوم أصلا، يعني ما تنام إلا بعد أن بالضبط. هذا حديثنا اليوم، أنه تصل درجة يخاف الإنسان من النوم، يعني بدل النوم هو راحة للشخص قد يتحول كأنه رحلة عذاب. طيب يا دكتور، ايش هو اسباب لا بتكمل معانا الآن الآن بنتطرق لكيف يعني قياس معدل الخطر والفحوصات، يعني بقيت على السمع. انت اسمعنا، وراح يتكلم الآن الدكتور كيف طريقة التشخيص والعلاج بإذن الله. طيب معلش آخر شيء اللي هو أتمنى يعني لو كان عشان نحن نراجع كنت يا دكتور. أنا والله صراحة مستفيدين حتى ندفع ليش عشان بس سلامة الوالدة إن شاء الله قدامها العافية يا رب. ودنا يا عسام بس تعطينا المستشفى اللي أنت فيه وإحنا نراجع فيه. نعم، المستشفى السعودي الألماني في جدة موجود الدكتور بدر. أنت في جدة موجود؟ في الشرقية.
لا والله ما أنا في أبها. طيب فأبها في السعودي الألماني، في أبها كذلك، في المستشفى السعودي الألماني موجود بإذن الله تعالى، وتقدر تراجعهم، وعندهم يعني هناك أقسام متخصصة. طيب احنا بنستمع معكم، الله يجزاكم خير. يا هلا وقدامها العافية يا رب. يا هلا. هنا سؤال كذلك وصلنا دكتور، يقول السلام عليكم، أنا أشعر بنفسي أسمع صوت شخيري، يعني وصل مرحلة إنه هو حتى يسمع صوت زي متقدم. فيعني إيش الحل؟ حقيقة هو مشكلة، يعني في تداخل بين اضطرابات النوم وبين المشاكل النفسية. يعني في ناس عندهم إشكاليات غير التنفسية، في مشاكل نفسية، ويوجد ارتباط كبير بين الأمور النفسية والتنفسية. فبعد إجراء اختبار النوم، إذا ثبت لديه أنه لا يوجد لديه أي إشكال، وقتها يتم إحالته إلى الزملاء في قسم الأمراض النفسية حتى يأخذ أشياء مهدئة. لكن أهم شيء أتأكد لا يوجد خلل عضوي يؤثر على القلب ويسبب جلطات لا قدر الله. هذا هو المربط الفرس. الأمور النفسية في مختصين لها، لكن يحتاج تقييم، والتقييم ليس فقط الدراسة، يمكن نتكلم عنه الآن. نعم. ندخل الآن في جزئية التشخيص دكتور، يعني إنه كيف ممكن يتم تشخيص انقطاع النفس أثناء النوم؟ جميل جدا. أولا يوجد مؤشر، عدة أسئلة، استبانة من عدة أسئلة يعني أجابها الإنسان يستطيع يعرف نسبة، يمكن تشاركها مع المستمعين في رابط الحلقة، بحيث أنه يعرف مدى الخطورة. يعني في عندنا مؤشرين رئيسيين، أسئلة بسيطة يستطيع الإنسان بنفسه يجيبها ويعرف هل هو عنده خطر الإصابة عالي أو متوسط أو منخفض، هذا قبل يعني إجراء أي فحص. إذا وجدنا في العيادة أن المعدل متوسط ومرتفع، نقوم بعمل اختبار النوم، دراسة اختبار النوم حتى نشخص المشكلة. وقبل ذلك أعرض المراجع على طبيب الأنف والأذن يتأكد أنه لا يوجد أسباب موضوعية، يعني في الأنف في لحمية كذا، هذا مجال آخر، لا يعني مجال مختلف. النقطة التالية، إذا ثبت المرض نبدأ نحاول نتأكد أنه ما أثر على موضوع السكري لا قدر الله، ما حصل عندنا مشكلة في الضغط، ما حصل مشكلة في الدماغ، ما حصل مشكلة في القلب. هذه فحوصات نجريها ليس لكل المرضى، يختلف من حالة إلى حالة. عندنا استبانة نعرف نحدد الخطر، وعندنا اختبار النوم. واختبار النوم ممكن يكون بالمستشفى، ممكن يكون في البيت، يعني يرسل لك في البيت ويجرى الفحص وتأتي النتيجة، وبناء على النتيجة يتم إعطاء العلاج. لكن ما ذكروا الأستاذ يوسف عن انخفاض الأكسجين ينخفض أحيانا إذا أقل يعني من 80 تصل إلى 70 بسبب طول فترة الانقطاع. يعني كل ما طالت فترة انقطاع النفس كل ما كانت الآثار شديدة، وكل ما أصبحت التجربة مرعبة أكثر للمريض. يعني إذا انقطاع بسيط يستيقظ كذا وخلاص. وأحيانا يكون في دور للمرافق، الشخص اللي نايم بجواره، إنه يكون يعني يقولوا مثلا على جنبك، لأنه يختلف شدة الأعراض، هل هو على الظهر أو هل هو على الجنب. لكن المخيف جدا إذا أهمل هذا المرض، أحيانا مرتبط بوفاة أثناء النوم، وهذا أمر يعني مؤلم. إنسان ما يعرف عن هذا المرض ويهمل حتى يصل إلى هذه الدرجة، يعني شيء مؤسف للأسف. الوفاة يعني بحيث أنه انقطاع كبير عن النفس إلى درجة أن يصل لمرحلة الوفاة. هذا طبعا هو من الأسباب، أنه الوفاة المفاجئة أثناء النوم، لكن مو بسبب الانقطاع، لكن هو مع استمرار المرض في سنوات طويلة. يعني هو يدمر ببطء، هو لا يسبب الوفاة بشكل مفاجئ، لا، هو يدمر ببطء، يعني أتلف الأنسجة وأتلف الدماغ، ويعني أثر آثار كبيرة على القلب، إلى أن يصل الإنسان إلى
الوفاة لا قدر. من ذلك ممكن تكون الجلطة. الجلطات طبعا، جلطات الدماغ تربط جلطات القلب وجلطات الدماغ. كل ما استطعنا يكون في توعية أكثر وإجراء التقييم بشكل مبكر، كل ما قدرنا نمنع هذه المضاعفات. نعم. نمنع ونخفف المعاناة. يعني هدف أصلا كل الطب هذا هو يدور حول تخفيف معاناة الناس. نعم. فإذا في طريقة، إذا تعرف أحد يعني رأيت أحد يشخر من الشخيب مرتفع ينقطع نفسه أثناء النوم، لا تتردد في استشارة الطبيب المختص. هذه الرسالة الرئيسية. سينا يقول في اتصال، بس أنا بقول السؤال تبع إن شاء الله. في اتصال. مرحبا. يا هلا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دكتور، بس وانا كان عندي واحده من اخواتي. نعم. فعندي اخواتي، في واحده من اخواتي عندها النوم، في النوم مشكله، وبعدين عندها تقول في صفير عندي في الدماغ، يعني تحس ان في شيء يصفر عندها. الصفير في الرئه، في الرئتين. والله لا، مو في الرئه دكتور، في الدماغ. تقول كده تحس انه في اذنها شيء صفير ما هو راضي يروح يعني. ايوه. رحنا والله كم دكتور، رحنا مستشفيات، لكن ما هم عارفين العلاج. ايش مشكله النوم؟ عفوا قصدك تقول في مشكله النوم؟ تفضل. والنوم والله عندها مشكله، الا تاخذ حبوب منوم، ما تقدر تنام يعني بدون حبوب منوم. في شخير هي في عندها. طيب هل يتوقف التنفس اثناء انت تشوفها اثناء النوم؟ في توقف او يعني النفس يتوقف ويرجع مره ثانيه، او تجيها شرقه اثناء النوم؟ والله هي بس بالنسبه للشرقه، لكن توقف التنفس كده لا. اذا كان في يعني اختناق متكرر، فبالتاكيد تحتاج دراسه اختبار النوم قبل ما نقول والله هذه مشكله نفسيه، او بالاضافه الى ان تعرض على طبيب الانف والاذن، لانه في فحوصات خاصه يطمن الطبيب على موضوع الاذن، هل في ثقب، هل في اي اشكاليه في الاذن. نعم. طيب بإذن الله دكتور، شكرا. سلامة. في سؤال هنا وردنا دكتور، يقول هل نوع السرير أو المخدة يأثر على الشخير؟ والله هو اللي يأثر على الشخير وضعية النوم، لأنه أثناء اختبار النوم يعني كل ما تقلب الإنسان على اليمين على اليسار على ظهره، التقرير يظهر بالضبط ما يسمى السنورينج اندكس، اللي هو معدل الشخير في كل وضعية، حتى نستطيع نصيح المريض ونقول له والله ترى أنت أقل شيء كان عندك إذا نمت على جنبك اليسار مثلا، ترى أفضل شيء كان على فجربوا له كل الوضعيات وينام. وش الأنسب؟ والله إحنا ما نستطيع نجرب، هو يجي عندنا وينام وإحنا نراقبه أثناء النوم، نوم ليلة ينام عندنا. أيوة. وأثناء النوم طبيعي الإنسان ينقلب على اليمين على اليسار، يكون على ظهره. في الغالب يكون النوم على الظهر هو الأكثر ارتباطا يعني بالشخير، لكن بالنسبة للمخدة إذا كانت ارتفاعها مزعج قد يؤثر على الرقبة وآلام الرقبة، لكن غير مرتبط بشكل مباشر بمشكلة توقف التنفس أثناء النوم. نعم. في بعض الأسئلة هنا يمكن وردتنا، خلينا نشوف منها. يقول أنا أشخر لكن لا أشعر بتعب، هل هذا يعني أنني سليم؟ بالتأكيد إذا كانت الشخير مستمر ومزمن يحتاج إلى تقييم وتشخيص. نعم. لأن المرض عدة سنوات لا تظهر الأعراض ولا يعني يتقدم ببطء، وهو يعني يتلف ويدمر الجسد والأعضاء الحيوية زي الدماغ والقلب، لكن ببطء وهدوء. نعم. ففي البدايات ما يشعر، زي مثلا الآن عندك المدخن، يقول لك دكتور أنا أدخن وأدخن بكتين في اليوم ولا يجيني أي شيء، معسل ما يجيني أي شيء. صحيح ما يجيك أي شيء، لأنه الآن رئتك تتمتع بصحة جيدة، لكن مع تقدم السن ومع تقدم الاستمرار في استهلاك التدخين سوف تأتي الأعراض. مع تقدم الأعراض، وهي مع السن ومع الوزن، يعني مع العمر ومع الوزن ومع ظهور الضغط، تبدأ الأعراض تصبح أكثر شراسة وأكثر خطورة. ما يعني أنه يهمل نفسه. نعم. هل ممكن الشخير يحسن العلاقة بين الزوجين بحيث يصيروا مثلا زي الإخوة؟ والله
والله هذه تفسين علاقة. هذه هو طبعا قد يحسن قد يخرب العلاقة، لأنه فعلا بعض المراجعين من ضمن الأسئلة نسأل عن العلاقة والقدرة الجنسية، بعضهم يذكر بالشهر بالشهرين ما في أي رغبة، والبعض يقول والله صرنا أخوان أو صرنا أصحاب ففي إشكال كبير. يعني هذه من ضمن الأعراض للأسف اللي تأتي يعني بشكل متقدمة. نعم. يمكن هل في أجهزة تستخدم يعني علاج الشخير عندكم في العيادة؟ طبعا في جهاز يسمى سيباب، هو فكرته ببساطة أستاذ عادل إنه يعني يولد ضغط وهواء يمنع انقفال أو انسداد مجرى النفس. نعم. تخيل مجرى النفس كأنه مثلا خرطوش أو لي، بحيث أنه إذا كان مرتخي هذا الشخص يحصل عنده انطباق أو انسداد. نعم. إذا أخذ نفس ينسد مجرى التنفس. فالحل أنه يعني هذا الجهاز يولد ضغط مستمر، هواء بدرجة معينة بحسب ما يحتاج الشخص، تمنع الانسداد، فيستطيع الشهيق والزفير بكل يسر وسهولة. فهذا الجهاز موجود، وأيضا الأجهزة الآن متقدمة وهي تلقائية الإعدادات، يعني أوتو، ما يسمى أوتو زي الأوتو بايلوت، هو تلقائي بحسب احتياج الإنسان يرفع الضغط وينخفض. ويوجد يعني ذاكرة زي ذاكرة للبيانات، بحيث بعد شهر من العلاج يراجعنا المريض بالجهاز أو بالذاكرة فقط. نحلل الذاكرة هذه في العيادة ونخبر المراجع هل الجهاز كان مستخدم بشكل صحيح، هل الجهاز أتى بالأثر المطلوب وأزال توقف التنفس. متى ممكن يكون الشخير عند الأطفال خطر؟ والله موضوع الأطفال يعني أغلب شخير، طبعا أولا غير متخصص في تخصص الأطفال لأني بالبالغين، لكن الأطفال بشكل عام الأغلب ما نجد هذه المشكلة لديهم. نجد مشكلة اللحميات ومشاكل الأسنان، الفك، لكن اللوز وكذا، لكن ما تكون مشكلة هي متأثرة. هذا المرض نتحدث عنه بتقدم السن، فهو متأثر يعني لكن الأطفال وجود الشخير وإهمال اللحميات والعمليات يؤدي إلى تغير حتى معالم الوجه. سبحان الله. أطباء الأنف والأذن الآن يستطيع ينظر في الطفل ويعرف أنه يعاني من مشكلة مزمنة في اللحمية. نعم. احنا وصلنا والله لنهاية هذه الحلقة دكتور، الله يعطيك العافية. إذا كان من نصائح ذهبية تحب أنك أنت تذكرها في نهاية هذه الحلقة؟ أول شيء أشكركم حقيقة على استضافة أستاذ عادل. الأمر الآخر أنه لا نهمل موضوع الشخير، فهو وإن كان يعني نطرحه في مجالسنا كدعابة ونتقبله في المجتمع أنه شخص يعاني ويعتقد بأنه يعاني معاناة ولا يمكن معالجتها، أنا أقول أنه هذا النوم عبادة، والنوم نعمة عظيمة جدا. نعم. والعلاج هو مسؤوليتك أنت، مسؤوليتك أن تبحث عن التشخيص الصحيح والعلاج الصحيح. أشكر جزيل الشكر دكتور بدر، الله يعطيك العافية على هذه الإضاءات المهمة، وحقيقة النصائح مثرية وفتحت لنا آفاق كثيرة. يعني كنا نظن أنه يعني موضوع الشخير يمكن موضوع كان للندرة وهذا زي ما تفضلت، لكن هو موضوع أكبر بكثير وإنذار مبكر لا يعني يمكن تجاهله. شكرا جزيلا لك، وكذلك شكرا لمستمعينا ومشاهدينا الأعزاء، شكرا لفريق الإخراج لهذه الحلقة، وتحية مني أنا عادل برباع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.